شو شباب، قد ايه صار score؟ شوت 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 شوت. هو بالنهاية رح يشوت، بس تيكون إلنا إيد بالموضوع. يا كبير كبير، ما بتفرق حجم اللعيب وطوله، كبير هي نفسية. وحش وحش بال football هو البطل، عكس الأفلام. شكة بالثمانية، شكة بالثمانية، يعني يا ويلي ملا جول. هيدا الوحش أكيد شاطه. لك ايه كسره كسره، فيها كتير عنف، خلص عليه بغير معنى. أكيد الحكم قابض. الحكم قابض، فيها سوء نية، بس المشجع بيكون مأكد. يلا بيض له. What does that mean? It is. اللعبة أوروبية بس التشجيع لبناني. بيروت بير صار وقتها.